حول ولا قوة الا بالله. انا عايز افهم حاجة، انا شفت الفاتورة اللي انت عاملها فيها باستيلا بس اللي اسمه السولار الحراري ده ب 5000 جنيه. ليه؟ ايه بقى السولار الحراري ده؟ ايه فايدته بقى؟ ده باستيلة سولار حراري ب 4700. تمام تمام. السولار الحراري ده انا بعمله على الجبسون بورد زي ما انت شايف كده. تمام. اهو ده برضه حاجه ايه بقى اهي. ده السولار الحراري. شوف الجبسون بورد بيعمل فيه ايه؟ بيشرب السولار الحراري نفسه. تمام. ده بيعمل ايه؟ بيثبت الورقه بتاعت الجبسون بورد نفسها. تمام. ما يخليش الورقه تفرفق. تمام. ما يخليش تجيب ولا يخلي المعجون يجيب خلاص تاني معايا. تمام. يثبت الشغل خلاص معايا. تمام. انما السيلر المائي ده اصلا المقاوم بتاعه ميه. تمام. لو حطيته على الورقه، لو انت حطيت ميه ماشي مع ورقه وكده هيعمل ايه؟ الورقه طبعا هتدوب طبعا. تمام. فالعمر الافتراضي بتاع الجبسون بورد ده هيكون اقصر من كده. تمام. يبقى انا دلوقتي بثبت الورقه ديت تمام في السيلر الحراري. بس في ناس كتيره جدا جدا اتكلموا ان السولار الحراري ده يعني غالي على الفاضي وملوش اي لازمه ولا ليه اصلا اي حاجه بيعملها اساسا. لا والله احنا ده عن تجربه وشفناه قبل كده. بدل التجربه مش عايز اقول لك. تمام. الشجع يعني عشرات الشغل. تمام. ضروري. ده عن تجربه. ضروري يا جماعه موضوع السولار الحراري ده، عشان ناس كتير اتكلمت فيه ان موضوع السولار الحراري ده مش مفيد معاك او غالي على الفاضي او الكلام ده كله. السولار الحراري ما هو الا طبقه عازله بتحمي معاك الكرتون والكلام ده كله، علشان ده هو يعني الجبسون بورد اصلا عباره عن كرتون وفي قلبه جبس مضغوط. هيعمل ايه؟ فهي دي برضه تبقى بالنسبه له زي عمليه تثبيت، او بيخلي لك زي الحيطه بالظبط، يعني بيخلي لك متعصبه. اتفضل. بالنسبه احنا هنا قلنا للجبسون بورد، بالنسبه برضك لحاجه لو حاجه مرطبه. تمام. السولار الحراري لو حاجه مرطبه، اولا الميه مفيش حاجه تمنعها. الميه ملهاش اي حاجه. امنع المصدر الاول، فبعد المصدر ما تمنعه حك الحيطه نفسها تمام واديلها سولار حراري. تمام. خلي بالك بس عشان في ب 50 جنيه، ادي كده 50، ادي كده 100. لا ده كده في 150 جنيه شويه سولار حراري. ايوه 150 جنيه مخصوم عليك 150 جنيه. بصوا يا جماعه الشغل بتاعه ما شاء الله. وموضوع السولار الحراري ده اعتبر الموضوع ده مقفول. لو حد اتكلم فيه او مهما اتكلم فيه، السولار ده اهم شيء، اهم من اي شيء لازم يتحط السولار. ما تستغلاش الرقم بتاعه، بس الرقم بتاعه الثمن منه فيه وبيحافظ على الشغل بتاعك، لان الشغل بتاعك ده كله متكلف. تابعنا وكل يوم في جديد وممكن تستفيد.